أنا استمع دلوقتي للشاعر الكبير الأستاذ وليد المصري. أشكر الدكتور سيد والدكتور سمي عبد الله الغني افتتح. اقفل ببان اليأس وافتح طريق للنور، ارمي هموم الأمس، وعاك تبان مكسور، ابني جدار وأساس قبل ما تعلي قصور، واخلص في حب الناس علشان تعيش أسطور. قصيدة هويس. يا بحر بسيط مانيش فاعل ولا مفعول بيتصيط ويتجان، أنا الفعل اللي صان عهدك وعاش بالحب يتعامل، ما بين عشقي وكوني هويس بشوف الصورة واتفاعل وبتغير مع الأحاسيس، محدش عمره كان كامل. أشوف ليلى بتعشق قيس وأتوه وأسرح في مملكتك، بقيت واحد من المهاويس بينبض قلبه من قلبك وبيحارب في كل خسيس يحطم فيك ويذلك. يا حب وعشق من المواريس، بحبك حب موصفتك ومكتوب لي بدون تأسيس، أكون فارس يشيل اسمك وأكون ليكي بطل ورئيس، وحلمه يعيش مع سيرتك يحوش عنك كتير كوابيس، ولا يكونش في يوم خصمك مانيش كومبارس في الكواليس وبيمثل في دور عشقي، او حد من المحابيس بيبيع ويشتري في جسمك، انا احمس وعنخ امون ورمسيس، انا وزوريس يا ست ازيس وكل اللي يوم عشقي، فكوني زي ما تكوني وعيشي للي يخلصك. شكرا.